السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطفالي الأعزاء، كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم جميعا في قناة تعلم واستفيد مع أم محمد. حصة اليوم إن شاء الله من مقرر لوازيس دي مو troisième année primaire les pages 120 et 121 صفحتان 120 و 121. Unité 4 activité de lecture. Le premier exercice, je complète les mots avec nieu, nion, nier et je lis ces mots. لاحظوا معايا هنا أطفالي، عندنا لا لتر جي ما كنطقوهاش، il se prononce pas، يعني نيو ما قلناش الجي عند نيو، قلنا نيو، نيون، نيي. هنا كنلاحظوا عندنا في الصورة عنكبوت، يعني عنكبوت، وهنا مشط، وهنا فطر، يعني هنا عنكبوت هي اون araignée، هو العنكبوت. j'écris ici araignée، une araignée هو العنكبوت. هنا المشط هو un peigne avec نيو GNE. وبقات لنا الفطر هو un champignon نكتبو هنا champignon avec GNON. On passe à la deuxième exercice. Je complète les mots avec، يعني غنكملوا هاد الكلمات اللي عندنا هنا avec IE IER IE avec IEU IEN، نعاود IEN، نعاودو IE IE IEN et je lis ces mots، يعني غنكملهم ونقراهم. عندنا premier mot un mécanicien، يعني هو الميكانيكي. un mécanicien يعني غنكتب هادي سيان يا un mécanicien. عندنا هنا un tablier هي الوزرة، يعني كنمشيو للمدرسة وكنرتديو الوزرة، يعني الطابلية، مفهوم؟ un tablier. عندنا هنا un milieu هو الوسط، un milieu avec I E U un milieu. un pharmacien هنا un pharmacien avec IEN. مفهوم؟ هذا هو l'exercice numéro 2. je répète un mécanicien un tablier un milieu un pharmacien. je lis les mots d'une seule syllabe، يعني غنقرا هاد لي مو هادو اللي كيتكونوا من une seule syllabe. par exemple عندنا هنا، عندنا مثلا un mécanicien غنقسموه بحال دابا مي كا ني عاد سيان، هادو كلهم سو سون دي سيلاب، يعني كنقسموا هاد لي مو على دي سيلاب، يعني كتنطقوا مره واحده بحال مي بوحدها، كا بوحدها، ني بوحدها، عاد سيان. هنا عاوتاني ان طابليي، يعني طا ب ليي، طا ب عاد ليي، مفهوم؟ اذا هنا عندنا لو بروميير مو سي لوا ان مو دون سول سيلاب، يعني لوا هو القانون، داكوغ. عندنا لو مو الثاني هو لا ما هي اليد، ما يعني تا هو ان مو دون سول سيلاب. عندنا لا فان دون استوار، يعني هي نهاية القصة، يعني هاد لا فان هي النهاية. عندنا باي هاد فان تا هي ان مو دون سول سيلاب. لا باي هي قلنا ديك القش، او ديك لا باي اللي كنشربوا بها العصير هي كتسمى اون باي، لا باي، يعني باي تا هي ان مو دون سول سيلاب. عندنا هنا ال هو الجناح، يعني هذا تا هو une seule syllabe، d'accord، un mot d'une seule syllabe. عندنا ماي هي العقدة، يعني ماي un mot هو كذلك d'une seule syllabe. عندنا ال تا هي un mot d'une seule syllabe. عندنا هنا بلي ردوا معايا في النطق، بلي يعني نقدروا نقولوا بي عاد لي، بلي هذا ماشي فيه دو سيلاب، داكوغ. عندنا
كري هو طباشير، بلي هو القمح. كري يعني نقدر نقولوا كري سي بوحدها، عاد غي يعني هذا ماشي ان مو دون سول سيلاب، يعني حتى هو ما غاديش فيه دو سيلاب. عندنا بلي حتى هو ان مو دو سيلاب ماشي ان سول سيلاب، يعني حتى هو ما غاديش نقراوه، يعني غير كنقرا باش نشرح لكم. قلنا بلي هو الجرح، فوا لا فوا يعني فوا هو الصوت، يعني حتى هو ان مو دون سول سيلاب. عندنا نيو حتى هو ميمكنش نحيدو هادي بوحدها ونقولوا هادي نو ولا شي حاجه، يعني هذا ان مو دون سول سيلاب. اذا جو ريبيت، غنقرا لكم غير اللي فيهم ان سول سيلاب. داكوغ، عندنا لوا، ما، فان، باي، ال، ماي، ال، فوا، نيو. داكوغ، هادو اللي نقصت فيهم كتر من ان سيلاب. داكوغ، اذا ندوزو كاتريام اكزرسيس. جو لي لي مو، يعني هنا غادي غير نقراو هاد لي مو، هاد الاسماء. عندنا ان ميكانيسيان، جو ريبيت ان ميكانيسيان اللي هو الميكانيكي. ان بولونجي، ان بولونجي يعني ان بولونجي هو الخباز، ان بولونجي. هنا ان épouvantail، ان épouvantail، ان épouvantail هي الفزاعه ديك اللي قلنا سابقا، كيديروها الفلاحه وسط الارض باش كتخلع الطيور، ما كتخليهمش زعما يهبطوا الارض وياكلوا، هي كتسمى الفزاعه، ان épouvantail. une médaille هي ميداليه. un curieux هو فضولي، يعني فيه بزاف الاسئله، كثره الاسئله. un curieux. un magicien le magicien هو الساحر. un escalier هو السلم. un agneau هو الحمل، يعني الخروف الصغير. un champignon هو الفطر. بقاتنا لا مونتاني هو الجبل. داكوغ، اذا هنا ندوزو ليكزرسيس 5. je complète les phrases avec les mots de la liste et je lis ces phrases، يعني نكملوا هاد الجمل بهاد الاسماء اللي عندنا في هاد القائمه، ومن بعد نقراو هاد لي فراز. عندنا هنا بينواغ هو حوض الاستحمام. باني هو المشط. وعندنا باتيسيي هو يعني اللي خدام في الباتيسري. داكوغ، يعني اللي كيصوب الحلويات. غنبداو بلو لو كوافور، يعني الكوافور هو الحلاق. utilise يعني كيستعملوا شي حاجه. et des ciseaux pour coiffer son client، يعني كيستعمل واحد الحاجه والمقص باش يقطع الكليان ديالو. يعني شنو لاحظنا هنا في هاد لي 3 مو؟ عندنا باني هو المشط، يعني المشط كيستعملوا الحلاق. اذا غنقولوا لو كوافور utilise un peigne et des ciseaux pour coiffer son client، يعني باش يحسن هاد لو كليون ديالو. La deuxième phrase، le travail dans une pâtisserie، يعني اللي كيخدم في باتيسوري قلنا هو الباتيسيي. اذا غنقولوا لو باتيسيي، يعني travail هي يعملو. اذا غنقولوا le pâtissier. Le pâtissier travaille dans une pâtisserie. Je prends mon bain يعني كناخد الدوش ديالي اولا استحم dans une baignoire، يعني في حوض الاستحمام. داكوغ، dans une baignoire. نعاود نقراو لهاد لي فراز. le coiffeur utilise un peigne et des ciseaux pour coiffer son client. Le pâtissier travaille dans une pâtisserie. Je prends mon bain dans un baignoire. هنا جولي لي فراز، عندنا دي جمل خصنا نقراوهم.
Le pharmacien travaille dans une pharmacie. يعني هنا يعني الصيدلي يعمل في الصيدلية. d'accord. Le mécanicien répare l'escalier de son atelier. يعني الميكانيكي كيصلح السلم اللي عنده في الاتوليه ديالو. الاتوليه هو موقع العمل ديالو. مفهوم؟ اذا هذه هي الصفحه 120. on passe à la page 121. صفحه 121. j'écris des syllabes en lettres cursives. يعني هادو غنعاودو الكتابه ديالهم هنا. عندنا ني نيون ال، يعني ني نيون ال غنعاودو نكتبوهم هنايا. كتبوا معايا. عندنا هنا ني بحال هكا، وغنبقى مستمره حتى نكملهم كاملين. ني نكتبوا عاوتاني نيون ال. هنا من بعد ما كملنا الكتابه ديال هاد الكلمات ولا لي سيلاب غندوزو جيكري لي مو اون لتر كورسيف، يعني غنكتبوا هاد الكلمات. عندنا بيان يعني احسن، ميو هي احسن، بيان هي جيد، ميو احسن، سينيال يعني سينيال هي اشاره، اسكاليي هو السلم. يعني هاد لي مو غنكتبوهم هنا. نبداو بيان كما عطينا لنا هما بيان، ميو، لاحظوا معايا كتابه جيدا، سينيال اي اسكاليي. وغنكملوا الكتابه ديالهم كاملين. هنا اطفالي بعد ما كملنا الكتابه ديالهم كاملين خصنا ندوزو نكملوا نعاودو نكتبوا هاد لي فراز. جيكري لي فراز اون لتر كورسيف، يعني غنكتبوهم بحال هاد لي لتر اللي عندنا هنايا. عندنا لا ماريي ان بون شينيون، يعني هاد لا ماريي هي العروس عندها واحد ان بون شينيون. يعني شينيون هي ديك المشطه ديال العروسه اللي كتكون، يعني عندها واحد ان بون شينيون، يعني عندها واحد المشطه زوينه. Le client signe un chèque au mécanicien. يعني لو كليون هو الزبون، يعني وقع على واحد ان شيك، يعني شيك عطاه هاد لو ميكانيسيان او ميكانيسيان، يعني خدم ليه وعطاه ان شيك. لو منويزيي تاي ان بورتاي اون بوا، يعني لو منويزيي هو النجار، يعني تاي يحفر النجار بوابة من الخشب. ان بورتاي هي بوابة، اون بوا يعني من الخشب. غنكتبوا هاد لي فراز كاملين هنا. غنبداو بلا ماريي اللي هي قلنا العروس. لا ماريي ان يعني عندها ان بو، يعني ان بو كوا ان بو شينيو، يعني عندها واحد المشطه زوينه في راسها، ان بو شينيو. ندوزو لا دوزيام فراز هو لو كليون، يعني هو الزبون. لو كليون سيني، يعني السين هي وقع على شيك، يعني ان شيك او ميكانيسيان يعني للميكانيكي. او ميكانيسيان. لا troisième phrase قلنا لو منويزيي، يعني هو قلنا النجار. لو منويزيي تاي، يعني تاي هي كيحفر، يعني تاي لو فيرب تاي هو يحفر ان بورتاي، يعني بوابة، ان بورتاي اون بوا، يعني بوابة اون بوا يعني هي من الخشب. point. Point. Je répète, la mariée a un beau chignon. Le client signe un chèque au mécanicien. Le menuisier taille un portail en bois. Point. وهكا كنكونوا اطفالي كملنا لي باج ديالنا 120 و 121 من لوازيس ديمو. كنتمنى ان شاء الله الاستفاده للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.